طيب فوكس ايش بك كذا؟ ربي كانك تسكت ابو ولد. والله حق عبيد تاحو متى دوري بالبركستات هذا ايش اسمه ذا؟ والله من جد ان شاء الله في الايام القادمه. ايه حتجيب شيء جدي ما نبغى كذا. ايه خلاص. بس ايش حسألك؟ اسألني ايش ثروتك؟ ايش يعني طموحك بعد 5 سنوات؟ ايش يعني عندك سيارة؟ كيف وصلت 200,000؟ ايه زي كذا. لا هذه لا. فلا يعني كذا طموح يعني زيادة يعني. والساعة دي كيف اخذتها؟ لا يا ابني هذه قيمتها 10,000 ريال. والله كذاب حبيب الله يسعدك. صح ولا لا ابو صلوح؟ انت عليك مخالفات 10,000 ريال. انت صح. شكرا يا عبيد. يلا نروح بالسيارة ذيك. لا ما السيارة ما نتكلم عنها.